Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Dimas Prabowo wa fi hadhil munasabah sanatakalam an adawat teknolojiyah. Wal an sanatakalam an adawat lil ghusli yani ghasalah. Wa hadhil alah tushilu a'malana litanzifi malabisana. لأن في زمن الماضي إذا نريد بأن ننظف ملابسنا لابد بأن نغسلها باليد أو نغسلها بالذهاب إلى النهر أولا ثم نغسلها في النهر. ولكن في هذه الزمن وجود هذه الآلة تسهل أعمالنا اليومية. وكما عرفنا أن صورة هذه الآلة يعني كهذه. طيب، واستعمال هذه الآلة يعني سهلة. استعمال هذه الآلة إلا بأن ندخل ملابسنا إلى هذه الآلة ثم ندخل المياه وكذلك الصابون ثم نشعل هذه الآلة يعني بالكهرباء وننتظر قدر 10 دقائق ثم انتهي عملنا. وبانتظار انتهاء هذه الآلة لتنظيف ملابسنا نستطيع بأن نستعمل أوقاتنا يمكن للأكل أو لكناسة بيوتنا أو غير ذلك. وهذه الآلة تستطيع بأن تقصر أوقاتنا للغسل. ويمكن إذا قبل وجود هذه الآلة نغسل ملابسنا قدر نصف ساعة، والآن نستطيع بأن نغسل ملابسنا إلا ب10 دقائق. ولذلك أن وجود تكنولوجيا يعني لتسهل أعمالنا اليومية. طيب، شكرا. هذا مني أطلب العفو من جميع الأخطاءات. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.